رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. واصطنعتك لنفسي. واصطنعتك لنفسي. واصطنعتك لنفسي. واصطنعتك لنفسي. اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري. اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري. ولا تنيا في ذكري. ولا تنيا في ذكري. اذهبا إلى فرعون إنه طغى. اذهبا إلى فرعون إنه طغى. فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. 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 لينا لعله. لينا لعله. फिर से فقولا. فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قالا. ठीक है, قالا नहीं है, قالا. फिर से पढ़ें, قالا. قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا. قال لا تخافا. إنني معكما أسمع وأرى. إنني معكما أسمع وأرى. أسمع وأرى. أسمع وأرى. إنني معكما أسمع وأرى. إنني معكما أسمع وأرى. فأتياه فقولا إنا رسولا ربك. فأتياه فقولا
ربك إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم تعذبهم ذال को नरमी से पढ़ें ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك फिर से بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى والسلام على من اتبع الهدى من اتبع الهدى إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى قال فمن ربكما يا موسى قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى قال فما بال القرون الأولى قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا فأخرجنا به أزواجا
إن في ذلك لآيات لأولي النهى لأولي النهى منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم ومنها نخرجكم تارة أخرى ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى फिर से قال بسحرك يا موسى فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى فجمع كيده ثم أتى قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب
فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى قلنا لا
أنت الأعلى. फिर से पढ़ें. أنت الأعلى. أعلى. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا. إنما صنعوا كيد ساحر. إنما صنعوا كيد ساحر. ولا يفلح الساحر حيث أتى. ولا يفلح الساحر حيث أتى. حيث أتى. حيث أتى. فألقي السحرة سجدا قالوا. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم. آذن لكم. إنه لكبيركم الذي علمكم السحر. إنه لكبيركم الذي علمكم السحر. علمكم السحر. علمكم السحر. إنه لكبيركم الذي علمكم السحر. إنه لكبيركم الذي علمكم السحر. فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم. فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن. ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى. ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى. قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا. قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا. فاقض ما أنت قاض. فاقض ما أنت قاض. إنما تقضي هذه الحياة الدنيا. إنما تقضي هذه الحياة الدنيا. إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا. إنا آمنا
ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى والله خير وأبقى إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك फिर से पढ़े ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلا جنات عدن تجري من تحتها الأنهار جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى وذلك جزاء من تزكى وذلك سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته